شنو اكثر شيء متندم عليه بحياتك؟ تمنيت لو ابوي وامي عايشين حتى اخليهم بالسيارة، اطلعهم، اوديهم مكانات زياره، اخدمهم عاد يعني اقلها شويه. هذا اللي متندم عليه، يعني ما متندم على كل شيء بالحياة الا هاي. يعني ممكن اذا ترجع للماضي، اهم سبب يرجعك للماضي انه ترجع تلتقي بابوك وامك. انا هسه يعني ارجع للماضي، اتمنى اقعد من الصبح يوميا ابوس رجل امي ورجل ابوي. واخليها ثلاث وجبات هم، يعني مو هاي مثل العلاج، ابوسهن الظهر وقبل لا انام بالليل. يعني هاي الفترة خسارة راحت، ما قدرنا نساعدهم، ما قدرنا نشيل عنهم. ولا يرجع الزمن، لا، كل هذا عوضه. كان انت محتاجهم بهالفترة تحس؟ اي طبعا، فراغ كبير ما ينسد الا يوم القيامة. فراغ ما موجود، يعني خيمة وراحت وقعت. شنو؟ السماء مكشوفة، خيمة وراحت. أنا كانت أمي شايلة نص حياتي. ليش؟ تدعي لي لما أوقع بمأزق أو شيء صعب، تدعي، رأسا دعاها استجاب، سبحان الله، وشايلة عني حياتي يعني. تحسها خيمة عليك، ملاك حارس. راحت الخيمة. يلا ويا سلام الله عليك يما، سلام الله عليك. ما ادري شو احكي، ما ادري عاتبكم على خيبة ظنوني، ما ادري عاتبكم على جفوف الزرق. انتم جبتوني صدفة وزرعتوني بالدنيا ما بيها صدق، لا زرع شابك جرفها ولا امل سنبل يطق. دنيا غبرة لا عشت بيها المحنة ولا شفت بسطورها ولاية عشق. الله.